الكينج الاسباني، الفيست القط. ليه بيسموه الكينج؟ لان هو بيليق على اي لبس وبيدي فخامه وشياكه رهيبه جدا. يعني على تيشيرت ابيض تلاقي، على تيشيرت اسود تلاقي، على قميص، على هودي، على ايا كان اللي انت هتلبسه عليه بيديك فخامه. المهم ان انت وانت بتشتري الفيست لازم تتاكد من الكثافه بتاعته. بفضل الله الكثافه بتاعت المنتج بتاعنا كثافه قويه جدا، مصنوع من الووتر بروف، يعني حضرتك لو مطر لو اي حاجه ما ياثرش عليه. كمان المميز ان احنا عاملين عروض على اكتر من قطعه، وعندنا الوان مميزه جدا وحصريه مش هتلاقيها غير عندنا. اطلب الآن لأن الكمية محدودة، وكمان عندنا مقاسات كبيرة ومقاسات صغيرة.